أعوذ بالله من الشيطان الرجيم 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 بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والليل إذا يغشى يغشى والليل إذا يغشى والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى والنهار إذا تجلى والنهار إذا تجلى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى إن سعيكم لشتى إن سعيكم لشتى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى وصدق بالحسنى وصدق بالحسنى وصدق بالحسنى وصدق بالحسنى وصدق تشديد से बचे وصدق بالحسنى وصدق بالحسنى وصدق بالحسنى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وأما من بخل واستغنى وأما من بخل واستغنى وأما من بخل واستغنى आपको इतना मोटा नहीं पड़े तक़सीम के मरातिब है जब ज़बर हो तो खूब मोटा होगा और अगर पेश हो तो उससे थोड़ा कम और ज़ेर हो तो उससे भी ज़रा कम तो खा को ज़रा कम मोटा करे इतना ज़्यादा नहीं करे वअम्मा मन बखिल वास्तगना وأما من بخل واستغنى
وكذب بالحسنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى إن علينا للهدى إن علينا للهدى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى فأنذرتكم نارا تلظى فأنذرتكم نارا تلظى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى لا يصلاها إلا الأشقى साथ में कलकले से बचे और इल्लल लाम में तशदीद पूरा पड़े ला यस्लाहा इल्लल अश्क़ा لا يصلاها إلا الأشقى إلل لا يصلاها إلا الأشقى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى وسيجنبها الأتقى وسيجنبها الأتقى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى وما لأحد عنده من نعمة تجزى وما لأحد عنده من نعمة تجزى وما لأحد عنده من وما لأحد قلقلة وما لأحد عنده من نعمة تجزى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى
إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى ولسوف يرضى ولسوف يرضى ولسوف يرضى ولسوف يرضى ولسوف يرضى. أداء الحروف سنائیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. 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 جی. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والليل إذا يغشى والليل إذا يغشى جی. والنهار إذا تجلى والنهار إذا تجلى والنهار إذا تجلى جی. وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى إن سعيكم لشتى إن سعيكم لشتى لشتى جی. فأما من أعطى واتقى فأما من أعطى واتقى فأما من أعطى واتقى جی. وصدق بالحسنى جی. فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى بخيل نہیں بخيل بخيل وأما من بخل واستغنى وأما من بخل واستغنى وكذب واستغنى جی. وكذب بالحسنى جی. فسنيسره للعسرى جی. وما يغني عنه ماله إذا تردى جی. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. تفہیم کے مراتب کا خیال رکھے. آخرت خا کا ذرا کم موٹا پڑے, اتنا زیادہ موٹا نہ پڑے. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى.
إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى آخرة وإن لنا للآخرة والأولى दोबारा पढ़ें وإن لنا للآخرة والأولى जी فأنذرتكم نارا تلظى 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 जी لا يصلاها إلا الأشقى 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 जी الذي كذب وتولى जी وسيجنبها الأتقى जी الذي يؤتي ماله يتزكى الذي يؤتي ماله يتزكى الذي يؤتي ماله يتزكى जी وما لأحد عنده من نعمة تجزى जी إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى ولسوف يرضى ولسوف يرضى يرضى يرضى